خنوق، ايه دي؟ ايه دي؟ طعمها حلو قوي. انا كده مش مخنوق. Look at the top of his head. Look at his lips. I want you to pull me. مش حاجه مصليه. ايه؟ انا ورده. ايه؟ انا ورده بقول لك. ما انا عارف ان انت ورده. انت بتتكلمي؟ ايوه طبعا. يعني انت ذكر ولا انتهى؟ انتهى طبعا. انا اسمي ورده، يبقى ذكر ولا انتهى. بس القلم، معلش انا كنت بشوف حاجه. الوشخ مش بتعب. والله العظيم انت جامده قوي. امشي يا. والله انت جامده. امشي انا بس يا. عامل ايه الواد ده؟ الواد بيتكلم مع نفسه. انت جنيت يا ويلي. خدي تعالي يا ويلي. انا لقيت ورقه بتتكلم وبني ادمه زيها زينا، وانا حبيتها وممكن اخطبها. تجوزها؟ عبيد ده، هقول له ايه بس؟ في واحد اتجوز ورده؟ خيالك كده. بص يا فؤاد، انت جننت. حاجه في دماغك صح؟ انت جننت صح؟ بس يا فؤاد بس فاهم، انت جننت. انت مش عاقل يا ياد. والله ده ديت اللي بحبك يا. مش انت بتحبني؟ انا شامعها بتتكلم. انت كنت سامعها عشان مش بتحبك. يعني لو بتحبك هتكون سامعها، فاهم؟ والله كلمتني ناديه بيليا وبتقول انا وانتهايا جامده قوي. انا بيليا انا هتجوزها يا اسطى. بص انت دلوقتي اتجننت، في حاجه في دماغك. لما تبقى عال ابقى اجيلك ونبقى اخوات، فاهم؟ عشان انت عبيط. مش هقعد مع واحد عبيط. في ورده بتتكلم. تعال عبيط. يا بنتي مش انت كلمتيني؟ هو في ورده بتتكلم يا عبيد؟ صح، في ورده بتتكلم. بابايا هيقول انها اتجننت دلوقتي ويروح يقول لبابايا. بابا وماما يعرفوا انها اتجننت ودوني مستشفى مجانين. لا انا مش مجنون. لا انا هروح الحق. خد يا بيليا.